نقول لهم هذاك اللحم ماشي تاع الاخر، تاع الصح، اللحم تاع فلسطين. يا عادل. oui خو. كاين عبارة الا حبيت، عبارة شابه بزاف. يا عادل، تجيك normal brochette escalope 8000. royale يدير 8000 royale. ما شتيش هضرت عليه في ال live، قلت لهم علاش يروحوا ياكلوا عندهم 7000؟ كاين اللي يبيعوا 3000، روحوا تاكلوا تاع 3000. لا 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 لا، هذوك les brochettes ما يغسلوهمش، يعاودوا اللي يخدموا بهم، اياكم. او يخدم في يا يما. ايه، انا واش نخدم ال brochette؟ qualité. صح، شحال ال brochette، 7000 ولا 8000؟ شوف شوف، les brochettes تاعنا في سحاوله في بلوطه. ايه. انا نجي ديروا. ناكل، انا نجي ناكل royale وناكل كبده والدورو ما تديه، والله غير الدورو ما تديه. او لا، كاتب راهي بلاكه بعدين ممنوع خفت الكريدي، راك فاهم؟ او كاتب بلاكه ممنوع الكريدي. اسمع اسمع، عادل عادل. في كريدي رعبا. ماشي. رعبا وعدوانا. oui خو، قول لي قول لي. تعال نقول لك على واحد العباره، والله غير sérieux، تخدمك بزاف، تخدم السياق. مفسدون في الارض، خلاص. لا لا، هذيك هذه واحدة اخرى. اللحم الرخيص، اللحم الرخيص لو يتران اللحم الرخيص. با شيكور، والله غير شيكور، انا قلت لك تخطيني انت، ما نقدرش. لا غير اللحم الرخيص. اللحم الرخيص. ايه لحم رخيص، ايه لحم رخيص، ايه لحم رخيص. الله يربح. اذا كانت واحدة كاش واحدة راهي تبيع لحمها بسومه رخيصه، لحم رخيص. دقيقة نماركيها، دقيقة دقيقه، كلش كلش بال programme، دقيقه. شكون اللي يبيع لحمها؟ ما فهمتكش. اي وحده، اي وحده، اي وحده، اي وحده. ما ما يا رجال وجماعتها، راك تعرف، ما يا رجال. انا ما سميتش. يا اخي انا وليد دير، معليش، انا سميت، انا نحمل المسؤوليه، ما تكونش راسك. اسمع، كي تكون واحدة دير الحجاب ومن بعد تنحي الحجاب ومن بعد تعاود دير الحجاب. عادي عادي. ومن بعد عادي. يدوها التلفازه، زعما تلعبت. ما على باليش انا، المهم تشوف الحجاب طاعه. توبه. ترك توبه توبه، ما معصيه. كاش توبه، ما كاش توبه ظاهريا، كاين توبه مع ربي، بينك وبين ربي سبحانه. صح. ربي على بالك. ها الهضرة اللي قلتها انا، ها الهضرة اللي قلتها انا، تسمى ما تجيش تبيني لي للناس باللي راح نتوب وراني تبت وسلام عليكم و je suis là، non. لها الحق، لها الحق، لها الحق. عندها لها الحق. عندها لها عندها الحق. الحق، زعما كيما ورات كي نحاتو تقدر تعاود. تسمى حبيت نسقسيكم. وغلط. تنحي الحجاب وقت ما حبت وترجع الحجاب وقت ما حبت. ايه، هذا هو المسلم. وتطلع يغلط. تبين. هذا هو كيما قال لك. هذا هو عادل. المسلم. عادل عادل، اسمح لي اسمح لي، الحجاب نهضروا دينا، دين، نهضروا دين دين. الحجاب عباده وفرض على المراة كما الصلاة، تركه معصيه، الرجوع اليه عباده، تركه كما الصلاة. انسان هرب، وين راك عادل؟ او هنا. عيطوا لي، سامحوني سامحوني. قال لهم مقاطعة، لا للشواء عند زاكو، ولا غير نعم للشواء عند زاكو، سومة نقية. أنا حسيت حيني نكذب هكا كي قلت سومة نقية. خاوتي، ال qualité ال qualité ال qualité، عندنا ال qualité عالية بزاف. يا زاكو، نبعث كل واش الحومه عادل؟ يجوا ياكلوا عندك في الليل. مرحبا بهم، يجوا ياكلوا ويخلصوا. انا نخلصك منها PayPal، نبعث لك منها 100 اورو. فيها فيها فيها. نفيري لك منها وهما ياكلوا باطل. يا خويا مرحبا بهم. صح، نديروا حاجة شابه. bien sûr. شحال تدخل في الليلة انت normal؟ سامحني يا هذه في ال privé. كلش تبيع. هذه كلش. في ال privé عادل، في ال privé، هذه في ال privé. صح، نديروا حاجة شابه. انا حبيت ندير geste لولاد حومتك يا خويا، دير لهم كلش في الاخر وانا نفيري لك في ال PayPal، طلع لي الحساب وانا تسالي كارطه، نخلصك بالكارطه. إيه، خلص. دير خلص. الحساب تروح سوبر. ايه بصح انا ما عنديش، انا هنا ما عنديش الاخر، ما عنديش هذوك العفايس. وشنو دوك العفايس؟ هذوك Paysera وكذا، ما عنديش ما. يجيبهم لك خويا، يجي عندك ويجيب كاش، يجيبهم لك كاش، طلع الحساب. نديروها، نخدموا نهار. قدام الناس هاي. نديروها. قدام الناس اللي يجي ياكل عشية باطل. ماشي اليوم، ماشي اليوم، ماشي اليوم. عندي ماشي خويا. اليوم. ورا السيما نبعثوه لك غدوه. لا لا، اصبر، نهضر معك sérieux باش sérieux. نبريباري زعما، دقيقة دقيقه، فهمني، نهضر معك sérieux. اه. باش نبريباري une quantité زعما قيس قيس ما تكفي، فهمت؟ صح، ما نديروا حاجة شابه غدوه ان شاء الله، دير اللي تقدر، طلع لي الحساب قيس 5 ملايين ولا 6 ملايين، ديرها في ليلة، يجوا الناس اعطيهم باطل. ايه. اعطيهم ايه. باطل، 5 ملايين على حسابي انا، غدوه ان شاء الله. إيه. يجيبها لك خويا حتى لعندك، واش رايك؟ خلاص، نديروها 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 نديروها. الناس اللي في صحا، وين راكم في صحاوله؟ روحوا كاع تاكلوا باطل. وكي يجوا partout، ومن بعد يجوا partout تحصل. لا لا، اسمح لي، 5 ملايين، 5 ملايين، 5 ملايين، ما تحسب، ما تبيعش بالفايده شيخ، بيع شغل normal، هذاك النهار شغل ما خدمتش، ما خسرتش. شغل ما خدمتش هاي.